السلام عليكم. أنا الدكتور ممدوح من مركز دراجون لرعاية الحيوان. اليوم راح نحكي عن أكل القطط حسب العمر. أكل القطط حسب عمرها بينقسم لثلاث أقسام: كيتن من 45 يوم إلى عمر السنة، أدولت من عمر السنة إلى 7 سنين، وسينيور من عمر السبع سنين فما فوق. الكيتن اللي مثل ما قلنا من عمر 45 يوم أو منذ الفطام إلى عمر السنة، بيحتوي على كمية كبيرة من البروتينات والدهون اللازمة لنمو القطط الصغيرة. الأدولت من عمر السنة إلى عمر السبع سنين بيحتوي على كمية أقل من البروتينات والدهون من الكيتن. السينيور من عمر السبع سنين فما فوق بيحتوي على كمية أقل من الدهون من الأدولت ومن الكيتن، وبيحتوي على مكملات غذائية مثل مضادات الأكسدة والمواد اللازمة لدعم المفاصل عند القطط المسنة. بالفيديو القادم رح نتحدث إن شاء الله عن نوع الطعام حسب الوزن وحسب الحالة الصحية. شكرا.